سلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومرحبا بكم سور ما شين يوتيوب لي ديليس دو سارة 75. اليوم درت لكم اون ريسيت اللي يحبوها لا بلوبار دي جون اي سورتو لي جون. اون ريسيت دي تاكوس، مي ماشي هادوك لي تاكوس اللي نشريوهم عند اللي يبيعوا لي ساندويتش اي تو. درت لكم لو فري تاكوس مكسيكان. لو تاكوس مكسيكان لو فري كيما قلت لكم ما يديروش فيه لي فريت وما كاش لي فروماج. هو ديروه تحبوا لا فيوند تقدروا ديروا واش تحبوا، تقدروا تلقاوه افيك دو لا فيوند روج ولا لو بلون بولي، وكاين ميم يديروهم افيك دي بواسون افيك ان ميلونج تاع شويه فلفل شويه طوماط شويه بصل، مي ما يكونش فيهم لو فروماج وما يكونش فيهم لي فريت. اي سورتو يكونوا معاهم توجور. راكو تعرفوا لي مكسيكان يحبوا ياكلوا بزاف الحر، دوكو توجور لا كومباني هاد لي تاكوس افيك اون صوص بيمونتي، صوص حاره. انا اليوم ما درتهاش، مي الا حبيتو قولوا لي في لي كومونتير نديرها لكم بروشينمون. انا عندي دي زونفون ما ياكلوش، دوكو ميم انا ما ناكلش الحر، دوكو ما درتهاش. نبداو بسم الله. الحاجه الاولى اللي نبداو بها سي لا ماريناد. نبدا ندوزن لا فيوند تاعي هكا باش نخلي لها الوقت تشرب كاع لي زيبيس وتجيني بنينه. ناخذ ان ريسيبيون ندير فيه لا فيوند اللي نحبها. بور مو انا درت لو بلون دو بولي، اي بور لي زيبيس درت شويه ملح شويه فلفل كحل شويه فلفل عكري، واللي يحب الحار يدير فلفل عكري حار، وزدت لهم اوسي ان ايبيس سبيسيال بولي. نزيد لهم لا بيرسياد اللي هي ان ميلونج تاع لو بيرسيل معدنوس مع الثوم لاي اشي، ثوم مرحيه ولا مقطعه اون بتي مورسو. ونزيد لهم مغرفه زيت، نخلطهم كامل بيان. كي يتخلطوا بيان نغطيهم افيك ان فيلم اليمونتير ونحطهم يريحوا في لو فريغو هكا باش يشربوا لي مليح هذيك لا ماريناد. بعد ما خلينا لا فيوند تشرب لا ماريناد نجوزو نطيبوها. مي بور لي جون اللي كانوا مقلقين ولا ديسيداو لا ديرنيير مينوت يديروا هاد لي تاكوس يقدروا يطيبوهم سور بلاص، مي قد ما نخليوهم في لا ماريناد مليحه راح تجينا بوكو بلوس بنينه. ناخذ مقله نحطها تسخن فوق النار وندير فيها شويه زبده ولا زيت كيما تحبوا، ونحط البلون بولي تاعي يطيب. كي نشوفو طاب وتحمر وعطالي اون بيل دورور نقلبو يطيب سور لو دوزيام كوتي وندير لا ميم شوز. كي يطيب ويتحمر نحي لا فيون تاعي نحطها ابار ونقطعها اون بتي مورسو ونخليها تبرد. ابري نجوز نطيب لا فارس تاعي. نجو غارد توجور هذيك الزيت ولا الزبده اللي طاب فيها لا فيوند، وندير فيها حبه بصل مرحيه ولا مسكرفجه نخليها تتقلى. كي تدبال نزيد عليها حبه فلفل طرشي نقطع اون بتي مورسو ونخلطهم بيان ونخليهم يطيبوا، ونزيد عليهم تاني حبه طوماطيش مقطعه تاني اون بتي مورسو نخلطهم كامل بيان، ونزيد لهم لي زيبيس اللي هما شويه فلفل كحل شويه ملح وشويه فلفل عكري. نخلطهم كامل ونخلي لا فارس تاعي طيب. كي نشوف لي ليغوم تاعي الخضره تاعي طابت نرمي عليها لي مورسو تاع لو بلون بولي اللي كنت قطعتهم وحطيتهم يبردوا، ونخلطهم كامل انصامبل ونحط لا فارس تاعي تبرد هكا باش جو غارني لي تاكوس تاعنا. avant de garnir les tacos تاعنا ناخدو les pain tortilla اللي هو pain spécial pour les tacos et pour les mexicains يخدموه بلا farine de maïs. ناخدهم ونستفهم dans un plateau بهاد لا فاصون كيما راكو تشوفوا sur la vidéo، ونحطهم في لو فور à 180 دوغري واحد 6 مينوت. ما تخلوهمش حتى ينشفوا بزاف، جوست باش تعطوا لهم هذاك لو كروستيون سي تو. سي بون لي بان تورتيا موجدولي. دوك نجوز لا غارنيتور. لا فارس كنا ديجا وجدناها من قبل، نزيد لها لا سالاد مقطعه اون بتي مورسو ونزيد معاهم لا طوماطيش، وزدت تاني زيتون خضر قطعته اون بتي مورسو تاني، وزدت تاني فلفل طرشي مقطع اون بتي مورسو، وزدت لهم تاني
البصل قطعته تاني اون بتي مورسو، اللي ما يحبش البصل ما يديروش. وزدت معاهم تاني لو مايس. دوك ناخد لو بان تورتيا، شوفوا لا فورم اللي خداها كي درتوه في الفوق، وندير له شويه لا فارس، ونزيد لها ان بو دو تو مع هذوك لي ليغوم اللي كنا قطعناهم كامل اون بتي مورسو. نخليكم تشوفوا الطريقه اللي عمرت بها لي تاكوس تاعي، ونولي لكم ابري نوري لكم لو ريزولتا فينال. فوالا لي تاكوس مكسيكان تاع اليوم كيفاش جاوني. ان شاء الله تكون عجبتكم لا غوسيت، وان شاء الله تجربوها. الى عجبتكم ما تنساوش تخليو لي جام. et aussi pour les gens اللي مازال ما ابوناوش نقول لهم مرحبا بكم sur ma chaîne YouTube les délices de Sarah 75. وما تنساوش aussi كالعاده لا petite clochette تحت لا فيديو، اكليكيو عليها هكا باش يلحقوا لكم لي نوفوتي لي délices de Sarah 75. نبقيكم على خير ونقولكم نتلاقاو dans une prochaine vidéo ان شاء الله. سلام.